وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده فنعم أجر العاملين. فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم وقيل الحمد لله رب العالمين. وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى.
अल्लाह सुभान अल्लाह वाह कुरान दी शान सुभान माशाअल्लाह فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله माशाअल्लाह والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر